الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله علي الذات عظيم السمات سبيل السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان خفيم الاسم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عظيم الإحسان نحمده حمدا كثيرا طيبا يملأ الميزان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني فطرهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يرجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرامي وعلومي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت لكم سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم فيا أيها الإخوة المؤمنون الذين قد رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وحدوا الله تبارك وتعالى واعبدوه ولا تشركوا به شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون فنسأل الله تبارك وتعالى
ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل عليه وعلى صاحبه وخير رفيق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى صاحبه الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياة والإيمان سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما وعلى السيدين الشهيدين الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وعلى بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه رضي الله تعالى عنهم وعن جميع الصحابة والتابعين المهاجرين منهم والأنصار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمبتدئة واليهود والنصارى والمشركين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان خاصة في فلسطين وفي أفغانستان. اللهم احفظ علماء من أهل السنة والجماعة وبارك اللهم في بلادنا بلاد بنغلاديش وفقنا فيها شريعة القرآن العزيز. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات برحمتك وكرمك ولطفك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.